عندي اسوام ما دارتش في l'Algérie complète. عندي ال fraise ب 20,000 الكيلو، تفاح sélectionné يدير 35، دقله meilleure دقله، عندي دقله ب 35,000، نوعية جزائرية. هذا واش عندنا اليوم. بنانه ويدير 40 اليوم زايد شوي 41. كاين اللي يقدر وكاين اللي ما يقدرش، باين هذه. هو كاين الغلا، بصح لازم اللي يخدم لازم يعرف كيف يدور سلعته برك. دور بشوي تخدم fort، تقعد تتمضلك تو السلعة هاي fort ولا fort. تقدر تقول بلي هبطت شوي، oui ملي تخلل دوكا هبطت. كاين سوق، كاين. انا نروح شلغوم، هاي كاينه بقوة ثاني. يا خويا مرحبا بكم، والناس موالفين هنا بربي ان شاء الله. قدم لكم هذا البرنامج برعاية قهوة الصباح.